تاخذها؟ إيه؟ ما لي علاقة ابد. حديده. حديده ولا اوصل لك. بس ابصم لك بالمرور. فدوى لعمرك. هاي الدفتر. ماشي عيني؟ ماشي. شوفنا خير. شايف كل خير. الف رحم على امك. بالعافية روح. بالعافية بالعافية، تستاهل. تستاهل بالعافية. لا لا يستاهل، مو غريب. لك جاسم هاي ما تشتغل. ايش قلنا باوع؟ بعدني خوب. لا هاي مو خوش. ما نعرفها. ما تشتغل السيارة. شنو انا علي؟ قلت لك انا ما ابيع الاصدقاء لان اعرفها راح ترجع علي. هو شو ارجع؟ هو انا بعد طلعت حتى ارجع. يابا السيارة ام الخبزة ليش انا ما اعرفها؟ لك هسه انت مو قلت لي بيها خبزه؟ إيه طبعا بيها خبزه. وين الخبزة؟ هاي شنو؟ انا كذب؟ هاي شنو مو خبزه؟ خالي كذب؟ وبس الحل شنو الحل؟ صلحها 300,000 ترجع صار سليم. بعد شو تريد؟ بابا سوي له شاي. حاضر خال. هاك هاي الخبزة. هاي ويا الشاي ماكو شيء طيبة. هذا شاي بيت.